السلام عليكم مشاهدينا الكرام، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ الاحوال ديالكم بخير؟ وليداتكم العائله كلشي بخير؟ اليوم غندير معكم واحد بيتزا، 3 ديال البيتزات كل وحده بشكل، وكل وحده وطوماط هي لاصوص وحده ولكن عجينه وحده، ولكن تنختلفوا كل وحده بالكفته، وحده بالطون، وحده بالكالامار. المهم تبعوا معنا دابا. العجينه هي هذه. الدقيق تندير الفورص والفينو مخلطين قياس 3 ديال البيتزات. تندير هنا شويه الملحه، الزعتر والخميره. بسم الله بركه الله. تندير زيت العود قياس نص كاس صغير، مع ندير انا دابا 3. غندير قياس نص كاس صغير. انا تندير زيت العود صافي اللي تندير فيها، ما تندير لا حليب غبره لا حتى شي حاجه. تطلع ليا العجينه ديال البيتزا رائعه. هانتوما تبعوا معنا ان شاء الله. تنخليو هذا الزيت هذا تيتخلط مزيان مع داك الدقيق، تيتلبس بالدقيق، وعاد تنديروا الماء يكون دافي مزيان. الا بان لكم تتشوفوا هانتوما راه الدقيق تلبس بداك الزيت. شتي تشدوا العجينه تديروا لها هكا، تلقاوها بلا راه دخل فيها داك الزيت العود مزيان. عاده تنديروا دابا الماء ما تتكون لا ثقيله لا خفيفه. القياس ديال الماء صافي، القياس اللي غادي تعجن مزيان وتجي العجينه متناسقه ها العجينه ديالنا ملي تعجنت تتكون بحال هكا كما تشوفوا، دلكت مزيان. تنخليوها ترتاح واحد 10 دقائق هكاك، ونديروها 3 الكويرات. احنا درنا دابا هنا لاصوص طوماط. حكيت مطيشه، حيدت لها الزريعه ديالها وحكيتها، ودرت معاها واحد شويه ديال الثومه، شويه الابزار، المليحه، شويه الخرقوم، وغنزيدوا عليهم واحد المعلقه ديال مطيشه ديال الحك، ونزيدوا عليهم واحد 2 معالق ديال زيت العود، ونخليوها طيب. هانتوما ها لاصوص طابت كما تتبان لكم. هانتوما تجي على هذا الشكل، تتجي زوينه وبنينه. دابا غنحيدو نديروها في واحد الطاسه. في نفس المقله غندير الكفته طيب. في نفس المقله درت شويه ديال الزيت. ها الكفته ديالنا هي هذه، كورتها بعد ما درت فيها مليحه وبزيره وشويه ديال الخرقوم وصافي، ونديروها هنا، نديروها تشحر شويه غير تبدا صافي طيب، ونحيدو. ها هي تطيب، تخليوها تطيب. نمشيو للعجينه. ها العجينه ها هي ارتاحت، غادي نقطعها على 3 ديال الخبيزات ونخليها ترتاح عود. ها العجينه هي هذه، درتها على شكل كويرات. تجي تبارك الله مفششه، وهذا درتها هكا على شكل كويرات. حتى هي طابت، غنحيدوها وغنديروا الكالامار يتسلق. دابا غنحكوا الفرماج. نقطعوا القياس اللي غادي يكفانا ديال 3 ديال البيتزات، ونحكوه في الحكاكه الغليظه. ها هي نحكوه في هذه الحكاكه الغليظه. ولاصوص والكفته راه حطيناهم تيبردوا. يلا بقاو معنا. العجينه هي هذه، ها هي خمرات، شبعات خميره جات زوينه ورطبه. غادي نقرصها دابا وغنديرها طيب نص طيبه. مع قديت لها الحشوه وداك الشيء، قديته كلشي. الفرماج حكيته وغطيته باش ما يكرمش ليا. وغادي نعمرها ونوجدها الوقت اللي بغيتها. غندخلها بالخف. ها العجينه ديال البيتزا درتها في اللاطه بحال هكا، قرصتها. ها الاخرى هي نكملها حتى هي. دخلوا البيتزا ديالنا طيب. ممكن نديروها نتقبوها بفرشات، ممكن نخليوها غير هكاك دغيا طيب نص طيب ونخرجوها. ها لاباط ديالنا ديال البيتزا قديناها كما تشوفوا. ها هي طابت
نص طيبه. دابا غنديروا عليها لاصوص طوماط باللمسات ديال انسه مدام السلام عليكم مدام سلمى. باش تزيدها بنه على بنه. سيري ربي يخليك، راه انت هي البنه زيدينا. ربي يخليك يا سلمى اختي. ماشيين معانا ودرت البيتزا للدراري. مسكينه دارت بيتزا. درت البيتزا للدراري لي غارسون. دي بونسوار. دي بونسوار. دي بونسوار. بغيت تبان ولا لا؟ sur la chaîne YouTube de Nabila. نو قال. ايوا صافي هي هذيك. دابا الفلفله غنديروها فيهم كاملين ياك. الفلفله غنديرها فيهم كاملين. ماشي vous mangez poivron. نبداو بسم الله. ندوز لك الاخرى. ديري لها سرحي ليها طلصيها. طلي وخدامه مطلصه انت. مطلصه وطلصه. نديرو الفلفله هذا الشكل هذا. كل وحده فيها شويه. ها البيتزا ديالنا بعد ما درنا فيها هذه ديال الطون هذا الكالامار و الشامبينيون وديال الكفته وديال هذه زدت فيها البصله مشلضه من الفوق. غنديرو دابا الفرماج. دابا الفرماج من يد مدام سلمى. هنا بعد ما كملناهم هما هادو. درنا شويه تاع الزعتر من الفوق حكيناه في يدينا وشويه ديال زيت العود هكا. هما دابا غندخلهم على الفران صافي. ياك مدام. يا مدام. الاولى طابت هي هذه. راه تجي هانتوما كما كتشوفوا لاباط رقيقه. قربي سلمى باش نديرها خاصونا. كتقطع فيها بالبوس العجيب اللي تيمشي ويجي. هذيك الطون والكالامار شامبينيون فرماج. هذه طابتي الاولى. غنجبدو الاخرين حتى هما. الاخرين هما باقيين في الفران تيطيبوا. نجبدوهم. ها هما بداو تيطيبوا صافي.